مشاهدينا الكرام أينما كنتم حياكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج عندما يتكلم الحرف. ابتداء أرحب بضيفي العزيز الأكاديمي والإعلامي الدكتور كاظم العمران. أهلا ومرحبا بك. أهلا وسهلا، أهلا بكم جميعا، أهلا بكم وبمشاهديكم، رمضان كريم عليكم، وإن شاء الله يعود عليكم باليمن والبركة وعلى جميع المسلمين إن شاء الله. حياك الله. أعطيك موجز تعريفي بالبرنامج. البرنامج يقوم على أساس استنطاق حروف اسم الضيف. بما أنك ضيفي في هذه الحوارية أنت حر باختيار أي مفردة تنتخبها لاسمك، سواء كانت بالإعلام أو في الدراسة بالأكاديمية بالمجتمع بالسياسة بالاقتصاد، أنت وما تشاء. نتفق؟ نتفق فعلا نتفق إن شاء الله. طيب إن شاء الله. نبدأ الحوار مع حرف الكاف من كاظم العمران. ماذا تختار من مفردة لهذا الحرف؟ اختيار مفرد يعني للحروف، تقصد الحروف؟ أنت ما تشاء لحرف الكاف من يعني وأكيد هذه الاختيار يأتي وفق ما تمليه المرحلة الراهنة. يعني لو كنت أنا مثلا مستضاف في غير شهر رمضان أو في مرحلة أخرى يمر بها البلد مثلا، لربما قد أختار اختيارا آخر، لكن لربما يعني من التأكيد أنه عندما أختار مفردة يفترض أن تتسق معطيات المرحلة الراهنة. أكيد هذا أمر جيد، ولكن أنت حر سواء تتفق مع معطيات المرحلة أو لا تتفق، الأمر عائد إليك. لطيف. نعم. لطيف. إذا علمت بذلك. لك حرية الاختيار. جيد. نختار للكاف كتاب. كتاب. وخير جليس في الزمان كتاب. الكتاب هذا الذي يرتحل بك إلى سندريلا، ويرتحل بك أيضا إلى فقيه وعابد في صومعة، ومنها قد يرتحل بك إلى أطلس يتحدث عن جغرافيا أستراليا وكيف هي، أو ربما يحدثك عن بيت شعري خالد. الكتاب جميل وعالم يحدثك عن مراحل وتاريخ مضى. اليوم هل تم الاعتداء على حياض الكتاب من قبل تقنية جديدة اسمها التواصل الاجتماعي، مواقع التواصل، الإنترنت، الشبكة المعلوماتية، عالم الإلكترونيات؟ لطيف، حقيقة جميلة هذه الانثيالات. الكتاب هو ابتداء من الكتاب المنزل من السماء القرآن الكريم، ونزولا إلى أصغر كتيب موجود الآن في الأسواق أو قد يرمى على الأرصفة ويباع بسعر بخس حقيقة، ولربما أنه موجود في هذا الكتاب من الكنوز ومن المعارف كثيرة، لكنه يباع ب1000 دينار أو أقل من ذلك في شارع المتنبي. هذا الكتاب حقيقة أعتقد أنه لكل باحث عراقي أو لكل مثقف عراقي هناك علاقة وطيدة بينه وبين الكتاب. أنا من الذين لا أنام ليلا إلا وأنا أقلب في الكتاب حقيقة، لطالما أصبت بالأرق. فعندما كنت عندما أصبت بالأرق أذهب لأختار أي كتاب في متناول يدي وأقلب الصفحات إلى أن أقرأ أصل للصفحة 12 أو 13، وبذلك أبدأ بالنوم. حتى في راهن هذا الوضع أم أنك تتحدث عن مرحلة قد مضت؟ لا، حتى حاليا حقيقة. جميل. أصبح الكتاب بالنسبة لي علاجا للنوم، ليس فقط للمعرفة أو يعني استزادة من العلوم والمعارف، بل للنوم أيضا. الكتاب اليوم أنت تقصد أنه قد غزينا من الانترنت والشبكة العنكبوتية وهذه الثورة المعلوماتية التي هي حقيقة تقفز قفزات متسارعة في العلوم والتكنولوجيا، لكن أنا أرى أن هناك نكهة خاصة عندما تلتمس الكتاب وتضعه في بين يديك أو في حضنك وأنت نائم أو على صدرك وأنت نائم وتقلب الصفحات. أعتقد هذه نكهة لا تضاهيها نكهة. ولكن الواقع يلقي بظلاله عندما تعيش أنت ثقافة الصورة والتي تتغلب على ثقافة الكلمة. يعني عندما ننظر إلى كبار الصحف العالمية على سبيل المثال، كبار الصحف مثل الواشنطن بوست على سبيل المثال، صحيح، أو غيرها، عندما كانت تطبع بملايين الطبعات الآن أصبحت تهبط تدريجيا إلى أقل من 1,000,000
لأن العالم أصبح يهاجر إلى الصورة، إلى الشاشة، إلى الإنترنت، إلى مواقع التواصل وما إلى ذلك. فعلا هو هذا الكلام حقيقة، يعني احنا لابد أن نواكب العصر، لأنه كونفوشيوس يقول الصورة تغنيك عن 1000 كلمة، أو الصورة ربما تعبر ما تعبر به 1000 كلمة، الصورة واحدة كافية لهذه ال1000 كلمة. صح. هذه حقيقة. لكن أنا قلت هذه النكهة أو هذه الروحية الموجودة في قراءة الكتاب، وأنت تتأمل السطور لا يمكن أن تعوض. وتتأمل، لا يمكن أن تعوض بالنسبة لنا حقيقة. لربما نحن جيل يعني نعد نفسنا الجيل المتأخر أو الجيل ما بين الرواد والشباب. اليوم الشباب عندما تذهب وتهديه كتاب، أنا متأكد يعني أنا كتابي الأخير بديت أهديه لكل أصدقائي. الكثير من أصدقائي الذين هم أتوا بعدنا ربما يعني وصل إلى بيته وقذف به إلى الرف أو إلى أي مكان آخر. ليس الكل يقرأ كما كنا نقرأ حقيقة. أنت لا تنسى اليوم حتى مسألة أن تحضر للماجستير والدكتوراه. اليوم يذهب الطالب إلى الإنترنت ويرى ما هي المواضيع التي فيها جاهزية طيب. في النص. الحديث بالتالي نحن عندما كتبنا الماجستير والدكتوراه، أنا واحد من الناس قرأت ما يقارب بال400 كتاب. 400 كتاب قرأت وأخرجت من هذه الكتب كتيشنات، اقتباسات، وبالتالي بدأت أكتب. أي أنا دخلت في مهاريق 400 كتاب. بعد ذلك بدأت أكتب. لكن الآن للأسف الشديد نرى طلبة الماجستير والدكتوراه يذهبون مباشرة إلى الإنترنت ويطابقون عنوان بحثهم بعنوان بحث آخر، وبالتالي يستلون ما يستلون منه ويعملوه بحث. صراحة هذه العملية الجاهزية لم تكن في متناول يدنا. طيب. ولربما كانت في ذاك الوقت في متناول يدنا لا نذهب إليها حقيقة. كنا نذهب إلى المشقة والعناء في العلوم. طيب، لكل مرحلة هناك تحدياتها وهناك إرهاصاتها وهناك مشاكلها ومعطياتها وخياراتها. أكيد. كونك أكاديمي وكونك إعلامي ومطل على العمل الجامعي وفقا لمهنتك اليوم ووفقا لعملك الذي تمارسه وإطلالتك على عالم الكتاب، هل ثمة هموم يعاني منها الكتاب العراقي؟ بالتأكيد حقيقة. الآن نستطيع أن نجمل هذه الهموم. الآن أنا يعني أنظر إلى الكتب وهي ترمى على الأرصفة وفي شارع المتنبي بشكل وتباع بشكل بخس حقيقة. ربما أأسى لذلك. يعني أنا شاركت في معارض للكتاب ووجدت أنه في الخارج، يعني حتى في الدول المتقدمة دول العالم الأول، يقدسون الكتاب. لا يضعون الكتاب في الأرض، يضعوه في رفوف، يضعوه في طاولات زجاجية. طيب. أو خشبية. طيب، أنا لم أقصد هذه المساحة. هذا نعم هو هم من الهموم، ولكنه ليس الهم الأكبر. أنا ما قصدته يعني مثلا عندما نتحدث عن هموم الكتاب العراقي، هل أنه الكتاب العراقي هو يشترى مواضيع قديمة؟ هل أنه الكتاب العراقي لا يعالج المشاكل الحالية؟ هل أنه الكاتب العراقي اليوم لا يحمل أدوات الكتابة الصحيحة الجيدة؟ هذا ما قصدته. طبعا هذا سبب، هذا جميل، هذا كل جميل، هذا صراحة الاستكشاف. أنا أعتقد أنه هذا سبب من أسباب العزوف عن الجيل الجديد عن الكتاب. أنا الآن عندما أقرأ الكتب الحديثة المترجمة حديثا أو قد المؤلفة حديثا، سواء كانت عراقية أو غير عراقية، والعراقية بالذات، أرى فيها أنه الكثير من الكلام حشو، لا يعطيك المؤلف الزبدة سريعا، أو قد أحيانا حتى هذا الحشو يخلو من الفلسفة. نوبات احنا يعني صراحة أنا مؤلف كتب، نوبات نحتاج إلى أنه نضع المعلومة في جوف قضية معينة، وبالتالي نريد أن نملي على المتلقي قضية معينة أخرى حتى نصله إلى تلك القضية جميل. التي يريدها هو. جميل. لكن للأسف الشديد الآن حتى هذه العملية، عملية فبركة الكلام، أصلا ما موجودة. يعني يعني إذا أقدر أشبه الكتاب الآن، الكتاب الحديث، وكأنه راديو مفتوح، يعني يتكلم كثيرا وبالتالي لربما قد يعطيك المعلومة أو لا يعطيها إليك. فبالتالي هذا الكتاب بدأ يفقد جمهوره بسبب هذا التأليف الذي أنا يعني أعتقد أنه هذا جهل في التأليف. التأليف لابد أن تضع عنصر التشويق في الكتاب، لابد أن يكون هناك إيقاع في التأليف. كيف تكتب السطور، لابد أن تحتاج إلى إيقاع، وأنت تكتب تحس بالقارئ، لأنه حقيقة الكاتب ليس القارئ. هذه 200 جميل هذا المعنى، جميل هذا المعنى. يعني
نتمنى أن لا تزيد مساحة الإهمال للكتاب العراقي، يا ريت. وأن يتمتع القارئ العراقي بتلك الذوقية وذلك الوعي. وكما قلت أنت، نكهة الكتاب نعم لا يمكن أن تنتهي ولا فعلا. تعوض. نوصد هذه النافذة، ننطلق إلى حرف آخر، حرف الألف من كاظم. ماذا تختار من مفردة؟ انفتاح، انشراح، انفتاح. انفتاح. طيب، نأخذ من الانفتاح يعني، ونتحدث لا نتحدث فقط عن انفتاح النفس وانشراحها، بل نتحدث عن انفتاح العالم. بالتأكيد حتى نحن اليوم بحاجة ماسة إلى الانفتاح على العالم، قرية صغيرة، لأنه كنا في زمن ما حقيقة كنا منغلقين، زمن الحصار والحروب وما إلى ذلك. اليوم بدأ العراق ينفتح على الدول الحقيقة. طيب، دول هذا العالم الانفتاح هل أدخلنا في مأزق؟ هل البعض يعده غزوا والبعض الآخر لا؟ يقول هذا الانفتاح دعاني إلى التمازج وتلاقح الحضارات، بالتالي أنا اليوم قبل التمازج، غيري بعد التمازج، لأن الخبرة أصبحت أكثر. كيف تعلق؟ لا بالتأكيد، لا هو أنا أعتقد أن الانفتاح بكل الأحوال هو فيه جوانب إيجابية أكثر من الجوانب السلبية. أو أنت جزء من هذا الكون، أنت جزء من هذه المعمورة، لابد أن تنفتح على الغير، لابد أن تتفق أو لا تتفق مع الغير. قضية الاتفاق أو لا الاتفاق هي أيضا نوع من الانفتاح. لكن عندما ترى أن العالم المتقدم وصل إلى مراحل كبيرة من العلوم والمعارف، وبالتالي أنت بقيت في الدرك الأسفل، هذا شيء حقيقة فيه غبن لك وفيه مظلمة على عقليتك أنت. فلا بد أن تنفتح على الآخر، تنفتح ماذا اكتشف، لأن هناك رغبة وتطلع في النفوس إلى المعارف والعلوم، فبالتالي هذه الرغبة تؤدي إلى الانفتاح جبليا. أنت لابد أن تنفتح على العالم وتعرف ماذا يجري الآن في العالم، وكيف يسير العالم، وكيف يفكر أنت الآن، كيف يفكر القاصي والداني في قضية معينة، وكيف تفكر أنت. أنت تحتاج إلى عقل آخر يفكر معك، فبالتالي الانفتاح على الآخر هو شيء جدا مهم حقيقة. طيب، ولربما تشاورهم عقولهم، ولربما تستشير من باب ما خاب من استشار، وهذا موجود، هذا موجود. أكيد. طيب، الآخر البعيد نجح في تصدير نفسه إلي، بالتالي عندما فتحت الحدود الفضائية أصبحت أراه كيف يفكر، ماذا يقرأ، كيف يتعلم. نحن هل نجحنا في تصدير أنفسنا من أجل أن ينفتح الآخر علينا؟ هي هذه طبعا هذه معادلة مهمة. فلسفة أنه تنفتح أنت عن الآخر وأن ينفتح عليك الآخر، وكيف تتواصل مع هذه الانفتاح. أعتقد أنه اليوم نحن بحاجة ماسة إلى هذا الانفتاح حقيقة. اليوم أنت عندما تفكر تفكيرا يتلائم ومعطيات ما أنت فيه من عيش أو ما أنت فيه من حالة معينة، فبالتالي عندما تنفتح على الآخر بطريقة إيجابية وترى الآخر كيف يفكر في هذه المعضلة أو كيف يفكر في هذه المسألة، فبالتالي أنت قد استددت معلومة مهمة من الذي انفتحت عليه. هذه من جهة. من جهة أخرى أنه الانفتاح في قضية معينة، أنا أقصد أنه الانفتاح ليس الانفتاح الكامل، لأن هناك من يفهمني بأنه الانفتاح قد يؤدي إلى أن نحن نملك الكثير من التحفظ على أمور كثيرة، فبالتالي ربما الساكن في الغرب مثلا لا يتحفظ على أمور أخرى، ونحن نتحفظ. هذه القضية من تين معدها، يعني مسألة متوازنة، يعني الانفتاح مع الاحتفاظ بالثوابت التي يمتلكها. بالضبط، أنت لابد أن تحتفظ بالثوابت. ونحن لا حقيقة نحن تربينا في بيئة لا نستطيع أن نقفز على ثوابتنا ولا نستطيع أن نتجاوز ثوابتنا. فبالتالي أعتقد أنه عندما ينفتح الفرد العراقي بالذات على الآخر، إذا كان هو متربي تربية جيدة وكان قد شرب من لبنة أبيه وأمه في ترتيب وتكوين كينونته وشخصيته، فبالتالي لا تخف على هذا الفرد عندما ينفتح كيفما كان، فهو محافظ على إرثه وديمومة عروقه وتربيته التي تربى عليها. الآن في هذا السؤال سأعتمد على شدة ملاحظتك لما يجري في معادلة التأثير والتأثر، بما أننا نتحدث عن الانفتاح. برأيك وحسب ما تلاحظ أنت، أي المجالات
تم الانفتاح عليها أكثر من غيرها في ثقافتنا في واقعنا؟ الكثير حقيقة. وأنت ترى العراق عندما يدخل في محنة، وعندما يخرج من هذه المحنة يخرج بشكل كبير وواسع. لا ننسى تلك الصورة التي عندما سقط الطاغية، وأنت كنا سابقا عندما نصعد إلى السطح، عندما نريد أن نضع الستلايت أو مثلا جزء من الانفتاح حقيقة، كنا نتخوف من النظام السابق لأنه كان يرصد ذلك، وكان يعاقب من يضع في بيته هذا ما يسمى بالدش أو الصحن أو ما إلى ذلك. لكن بعد سقوط الطاغية مباشرة تصعد إلى السطح لترى أن كل البيوتات وضعت في سطحها هذا الطبق. هذه السرعة في الانفتاح حقيقة أنا أعتقد أنه الفرد العراقي فرد يعي المسألة، يعني سرعة التأقلم مع المنتج التكنولوجي. بالضبط، سريع التأقلم جدا. وكثير من هذه الأمثال حقيقة أنا جبت هذا المثل لأنه هذا أنا لاحظته بنفسي، ولأنه ربما كتبت عنه في يوم ما. فهكذا نحن ننفتح سريعا ونتكيف، نتأقلم سريعا مع الظروف المعطاة. جميل. بعد الفاصل سنفسح المجال للحروف المتبقية في الاستنطاق لو سمحت. أحبتي المشاهدين، فاصل قصير ثم نعود إليكم. من جديد أهلا بكم أحبتي المشاهدين، والجزء الثاني من هذا الحوار في برنامج عندما يتكلم الحرف مع ضيفي العزيز الإعلامي والأكاديمي الدكتور كاظم العمران. أهلا بك مرة أخرى. أهلا وسهلا بك. حرف الميم هو الحرف الأخير من اسم كاظم، ماذا تختار له من مفردة؟ لربما قفزت على الضاد. كاظم، نعم ضاد ميم. أظن لي لم أنتبه. يعني أعصبها برأسي. لا ولا ماذا تختار لهذه الضاد؟ ضماد. وما أحوج البلد اليوم إلى الضمادات وإلى لملمة الشتات حقيقة. جميل جميل. هذا الضماد والمعالجة وترميم المشهد. بما أنك فنان وأكاديمي، سوف أقوم برسم خط مستقيم بين مفردة الضماد وبين ترميم اللوحة. أنت تعرف أنه الكثير من اللوحات في زمن ما، في مرحلة ما، هي تحتاج إلى ترميم. بالتالي ذلك الركن من اللوحة الذي يحتوي على ألوان مشعة إيجابية فيها اللون الأبيض والأحمر والأصفر أكثر من غيرها، تحتاج إلى معاملة خاصة في الترميم. وألوان النيجاتيف أيضا تحتاج إلى معاملة خاصة في الترميم. هناك روحية وهناك ثقافة وهناك ذوقية. عندما يكون هناك خلل تعمل على القضاء على اللوحة بأكملها، وكأنك أردت أن تحييها لكنك أمتها. نقارن بين هذا الوصف لترميم اللوحة وإعادة الروح إليها وترميم الحال الذي يحتاج إلى ترميم في واقعنا المعاش. برأيك هل نمتلك الثقافة الحقيقية لترميم المشهد أم لا؟ حقيقة نمتلك في بعض الأحيان ولا نمتلك في أحيان أخرى. نعم. ترميم المشهد أنا أعتقد أنه يعوز له الكثير من التفكير الإيجابي حتى يترمم هذا المشهد. المشهد برمته، ليس المشهد الفني أو المشهد الثقافي أو المشهد السياسي. اليوم نحن بحاجة إلى تفكير يعي كيف يجب ترميم هذا المشهد. اليوم البلد بحاجة إلى تفكير آخر غير هذا الذي يفكرون فيه السياسيين أو غير الذي يفكرون فيه القادة أصحاب القرار. اليوم نحن بحاجة ماسة إلى تفكير راقي يرتقي بالحدث، يرتقي بالمرحلة، يرتقي بكثير من الأمور التي هي لا بد من أن نصلح فيها أنفسنا. هذا التفكير هل هو اليوم أنا أشعر بأن اليوم في برنامجك هذا أنت ترتقي بالإنسان، من خلال حروف اسمه. هذه حقيقة ارتقاء، لأن أنا أحس الآن وأنا أمامك
أصبح اللي يفيد أن فيدباك عودة إلى الماضي، إلى الإنسان الأول، إلى جذور. لأن نحن في الحقيقة أنا لا أخفيك سرا، اليوم نحن جراء الوظيفة وما إلى ذلك قد غادرنا الكثير من الأمور التي يفترض أن لا نغادرها. اليوم يسألونني لماذا لا تكتب شعرا؟ وأنا من الذين كتبت قصائد كثيرة حقيقة. في زمن ما كنت من المستحيل أن يعبر أسبوعا كاملا وأنا لم أنتج قصيدة أو قصيدتين. يسألونني قالوا هجرت الشعر، قلت بلى، باب الدواعي والبواعث مغلق. القصد من ذلك أنه نحتاج إلى فتح أبواب جديدة لكي نرمم أنفسنا. طيب هذه الأبواب على ماذا تعتمد؟ هذه الأبواب هل تعتمد على معايير جديدة؟ هل تعتمد على آليات في التعامل مع الموجود جديد؟ على ماذا تعتمد؟ بالتأكيد تعتمد على الكثير من الأمور، تعتمد على ترميم النفس أولا. هناك الكثير من الخراب الذي أصاب النفوس، هذه حقيقة. اليوم بدأت النفس العراقية تفكر تفكيرا آخر. يعني اليوم بدأ يفكر، يعني هو حقيقة هذه بسبب السياسات الخاطئة. لربما اليوم أنا أقصد اليوم ليس اليوم المرحلة حتى الفائتة، يعني مرحلة النظام السابق عندما كان قبل مرحلة الستينات أو الخمسينات، وهي المرحلة الأهم وتسمى المرحلة الذهبية بالنسبة للكائن العراقي، لأنه كان لا يفكر بنفسه، كان يفكر بعامة الناس. عندما نقول هذه قضيتنا، لا نقول هذه قضيتي. لكن عندما أتى البعث، وصل البعث إلى الحكم، بدأت أصحاب أزلام البعث هم الذين ينعمون بالبلد، وهم الذين لهم ما لهم من خيرات البلد. فبالتالي المسؤول يجلس صباحا يرى أنه يلبس أفضل اللبس، ويرى أنه يذهب في أفضل المدارس، ويرى زوجته تلبس ما تريد وتخلع ما تريد وما إلى ذلك. فبالتالي يقول أنا وما شأني بالآخرين، الآخرين إلى حيث القضية قضيتي وليست قضيتنا. هنا انمحل نون الجماعة أو ضمير الجماعة المتكلم. اليوم هذا الموضوع عندما للأسف الشديد تخلصنا من النظام السابق، كنا نحلم بأننا سوف نرمم هذا الخراب أو سوف نصلح ما أفسده النظام السابق. طيب هل نحن يعني وعطفا على هذه الإجابة نعم بحاجة إلى تفعيل ثقافة التشكيل لا ثقافة الإفراد؟ وعندما يكون التشكيل هو المتحرك، هذا يعني أن أثر الفعل يكون أقوى. يعني عندما تشتغل المؤسسة الاجتماعية مع المؤسسة الدينية مع المؤسسة السياسية صوب معالجة وترميم زاوية معينة من زوايا التلكؤ، فإن الفعل يكون أكثر. فعلا هذا هو قمة الضماد. اليوم عندما نرمم أو عندما نضمد جراحاتنا، يفترض أن نضمدها بطريقة فعلية تتفق ماذا نريد نحن، تتفق ومعطيات أنواع الضماد. أنا عندما تصاب القدم بجرح معين، أنا لا أختار الضماد الذي أنا يعني أراه مناسبا، بل هو الذي يفترض أن يضمد الجرح بضماد معين. أنا لا أقول يعني كروم وكرولافين أو سبيرتو أو ما إلى ذلك. القصد أنه لكل جرح ضماد خاص. نعم. فبالتالي الآن هناك كثير من الجراحات في البلد، هذه الجراحات لها ضمادات خاصة. إن شاء الله هذه الجراحات في طريقها إلى الشفاء بالتأكيد. اللوحة عندما نضمدها حقيقة، اللوحة التشكيلية هي فيها قرين جمالي. بالتأكيد هذا القرين الجمالي ربما يرصده أنت وأرصده أنا، لكن ويرصده آخر، لكن نلاحظ بين طيات تلك الألوان يحتاج الفنان عندما يضيف شيء معين. نبات احنا نكمل لوحة ويجيني أخ مثلا يعني زميل لي فنان آخر يقول لي هذه اللوحة جميلة ألوانها، لكن يحتاج إليها بصيص من الصفار أو بصيص من الحمار، ويقصد أنه ألوان أحمر أو كذا أو كذا. هناك رؤية تشخيصية. بالضبط، هذا التشخيص هو أيضا نوع من الضماد. نعم، هناك التشخيص، نحن بحاجة إلى التشخيص فعلا الصحيح والتشخيص الدقيق، لأن التشخيص السيء يطيل المسافة ويطيل مساحة التلكؤ. نصد هذه النافذة، ننطلق إلى حرف الميم. ماذا تختار؟ الميم مودة، وجعلنا بينهم مودة ورحمة. جميل هذه المودة. نحن بحاجة دائما إلى الحب والمودة، بحاجة إلى هذه الأحاسيس، وبحاجة إلى هذا الشعور، وبحاجة إلى هذه الثقافة، ثقافة المودة. فعلا. عندما ترتفع راية سوداء
هذا يعني أنه مساحة الحب قليلة. صح. ولكن عندما ترتفع راية بيضاء، راية تخص البلد، هذا يعني أن مساحة الحب كثيرة. فعلا. لا أقول كيف نستطيع أن نعمل على تنكيس هذه الرايات. ما يجري اليوم من بطولات لقواتنا الأمنية وللحشد الشعبي يشار لها بالبنان من قبل العالم أجمع. هو يريد أن يجعل مساحة المودة، هؤلاء يريدون أن يجعل مساحة المودة هي الأعمق، هي الأكثر، هي اللون البارز في اللوحة. طيب، ثقافة المودة وثقافة الحب بحاجة إلى نوافذ، بحاجة إلى طرق، بحاجة إلى أساليب، ما يتلائم مع وضعنا الراهن، مع وجود هكذا حزب من الظلام الداعشي. حقيقة هي المودة انطلاقا من مبدأ أنه الإنسان لابد أن يكون ودودا، ولا بد أن يحيا بسلام. وأعتقد أنه المودة هي جزء لا يتجزأ من السلام. نحن اليوم بحاجة إلى هذه المودة الحقيقية بين الآخر، المودة بين الأديان، المودة أيضا في التفكير، المودة في مشاركة الناس في عقولهم، المودة في عملية التعايش. هذه حقيقة مهمة جدا، بالإضافة إلى المودة التي هي كان إعازها صريحا في القرآن عندما قال وجعلنا بينهم مودة ورحمة. هو نتاج الإنسان عندما يحب الآخر. جميل هذا الله جميل يحب الجمال، فهناك كلمة حب. وأعتقد الشاعر يقول ما تبقى هو الحب، هذا رهاني الأخير، زهرتان على القلب ذابلتان، وسبع شموع تنير الضمير، وأنتم خذوني بطيبة قلبي، فإن المحبة طيبة القلب، والشعر مغفرة، وزمان العاشقين جد قصير. جميل هذا المعنى. وهذه الورود لا تذبل إن شاء الله. ذكرت في هذه الإجابة أكثر من جملة لطيفة ورائعة تحتاج أن نقف عندها. قلتم الحب بين الأديان، وقلتم الحب من أجل التعايش. شيء رائع ويمس شغاف ما نحن بحاجة إليه فعلا. الحب من أجل، أو الحب بين الأديان، حتى نوصد النافذة على كل أولئك أو نوصد الطريق. نحن بحاجة إلى أن نعرف حقيقة الأديان. هل ترى أن هؤلاء الذين رفعوا السيف وسحقوا على الورود لا يعرفون حقيقة الدين؟ فعلا هم يعرفون الدين من وجهة نظرهم. أنا لا أقول لا يعرفون الدين، هم فعلا يعني لأنه تفكيرهم يختلف عن تفكير الآخرين، وبالتالي تفكيرهم يفتقر للمودة. لو كان في تفكيرهم نوع من المودة لكان نجحنا في كثير من المواقف. حقيقة نجحنا معهم في كثير من المواقف، لأنهم عندما يكفرون الآخر ويسيئون إلى الآخر ويتعاملون بعنف شديد مع الآخر، بالتالي ذبلت وانتهت كل مسائل أو مساعي المودة. اليوم هؤلاء الذين لا يفكرون بالمودة، بالتالي هناك يقفون أمام طريق مسدود، طريق مغلق. هذا الطريق للأسف لربما تكلست فيه جوانب المودة، وهذا التكليس أعتقد هناك لربما يحتاج إلى نوع من الزيت حتى يذوب هذا التكلس. الزيت هذا من يصبه لا أعلم، من الذي ينتجه لا أعلم، من الذي يراد به أن فعلا يقضي على تكليس المودة. أيضا هناك قضايا أخرى في هذا أعتقد أنه الأيام المقبلة ستكشف حقيقة هؤلاء إن شاء الله، وما هم فيه من زيف وما هم فيه من بعد عن حقيقة الدين الإسلامي. نأخذ فاصل، وبعد الفاصل إن شاء الله نستنطق الحروف المتبقية لو سمحت. أحبة المشاهدين، فاصل قصير وأخير ثم نعود إليكم. أهلا بكم من جديد أحبتي المشاهدين، والجزء الأخير المتبقي من هذه السياحة الحروفية مع ضيفي العزيز الإعلامي والأكاديمي الدكتور كاظم العمران. أهلا بك مرة أخرى. أهلا وسهلا. حرف الألف من العمران ماذا تختار له من مفردة؟ الألف
من العمران أحلامنا المؤجلة. أحلامنا المؤجلة فعلا لدينا الكثير يعني من الأحلام المؤجلة حقيقة. يعني إذا كانت هناك أحلام مؤجلة، هذا يعني أن هناك أحلام قد تحققت وصارت حقيقة. بالتأكيد. هل أقول أن الحلم الأبرز الذي تحقق للدكتور كاظم العمران أنه أن يكون أكاديمي، أن يكون إعلامي، أن يكون صاحب ريشة؟ حقيقة الكثير من الأمور التي هي فعلا تحققت، والتي هي يعني الحمد لله والشكر على كل حال. كنا نطمح في كثير من الأمور وقد تحققت هذه. بعضها تحقق وبعضها لم يتحقق. مسألة أنه كيف أنال شهادة الدكتوراه كان حلمي منذ الصغر حقيقة، والحمد لله تحقق. مثلا أن تكون لدي عائلة لطيفة وأحظى بها، وأيضا تحقق كثير من الأمور. لكن هناك شاعر يقول له مقولة جميلة، يقول: هل صحيح أن الشيطان يأتي كل يوم ويسرق أحلامنا المؤجلة؟ أوقفوا يا رب. هناك الكثير من الأحلام نحلم بها، وبالتالي هذه الأحلام نلاحظ أنها قد تسرق بسبب ظروف قاهرة تمر علينا. من حق الإنسان أن يحلم بالتأكيد، ولكن عندما يسرق حلم منه بفعل ظروف قاهرة، هذا لا يعني أن هذا الحلم قد تلاشى من عالم الذهن وعالم الأمنيات. هو موجود، هو لا ينسى، ولكن هو لا ينسى، موجود أكيد. موجود. هل من حقي أن أسأل عن هذه الأحلام المؤجلة تخص ماذا؟ هل تخص المشوار الأكاديمي؟ هل تخص المشوار الفني؟ المشوار الإعلامي؟ تخص ماذا هذه الأحلام المؤجلة؟ بالتأكيد حقيقة هناك الكثير في بالي. كانت أمور ربما سارت مسارا آخر واختطت خطوط أخرى لم أكن أتوقع أنه هي ستصل إلى هذا يعني إلى هذا الموضوع. مثلا حقيقة أنا لم أكن أرغب في أن أكون مثلا مسؤولا في مكان معين وأدير قضية إدارية وما إلى ذلك. أنا كنت يعني مثل الطير حقيقة، في كل يوم أكتب قصيدة، في كل يوم أجلس صباحا أتمنى أن يكون اليوم هذا يوم جديد يختلف عن اليوم الذي سبقه، كذا كذا. لا أخفيك سرا، أنا عندما أنا كثير الذهاب إلى المتنبي، لا أفوت جمعة إلا وأنا في المتنبي حقيقة. في الجمعة ما قبل رمضان، في الجمعة الأولى الثانية ما قبل رمضان، وأنا دخلت إلى الشابندر وإذا بالأستاذ سامي عبد الحميد يقول: هذا دكتور كاظم واحد منهم. فأنا سألت قلت: شنو الموضوع؟ فمعه طلبة الماجستير والدكتوراه حقيقة قالوا لي: كنا نتحدث عن أن هناك إذا كان هناك مبدع، عندما نريد أن تدمير هذا المبدع نزجه في الوظيفة والمسؤولية. فبالتالي هذا يفقد شيء كثير فعلا. فأنا ذهبت إلى الدكتور سامي قلت له: فعلا يا أستاذ، حقيقة أنا كنت يعني هو قال كان مستحيل يمضي يوما إذا ويكتب لنا قصيدة، يرسم لوحة، يعمل سيناريو، يأتي بفكرة جديدة. هل أن العمل الوظيفي أخذك فعلا؟ العمل الوظيفي أخذ مني الكثير. أن تسرق بضع دقائق من أجل أن تمسك بمطلع قصيدة كانت عالقة كثير حقيقة. الآن كثير لدي يعني قصائد أنا لم أكن أكتب بهكذه الطريقة. يعني القصيدة لابد أن مثلا تتكون من 20 بيت أو أقل من ذلك، في 16 بيت 12 بيت. الآن أكتب 4 أسطر 5 أسطر وما عندي مجال. يرن الهاتف وبالتالي أنشغل فيه وكذا وكذا، وترمى هذه ال4 أبيات وترمى تلك ال4 أبيات. وبالتالي هذه أحلام أعتقد أحلام مؤجلة، لكنها لا تنسى حقيقة. يقول الشاعر: يا كبيرات الأماني كيف ينساك زماني، كلما حققت حلما فاض بالحلم كياني، يقصر العمر عن الأحلام والعمر ثواني، فلتستريحي جدوة الأحلام في بيت الأمان. طيب، هذا ما قاله الشاعر. نعم. لكن ما قاله كاظم العمران. حقيقة أنا كتبت عن الحلم كثيرا، منه قصيدة: أسافر في عيونك ثم أبقى حقيبة أدمع تحتاج حرقا، ويتعبني الوقوف بباب صمتي ولم أملك من الأحلام سرقا،
أنا المسجون في أفقي سرابا وجئت أريد من خديك أفقا، أريد يدا ألم بها دموعي فقد يبست ولم تر بعد برقا. تنفست النوافذ ألف عين تراقبني وعينك لم ترقا. فيا من ألف شرق صار يبكي على أبوابها العذراء عشقا. أنا الغرب المؤجل فيك حبا، فلا تستبدلي بالغرب شرقا، ولا تتأجلي وعد الأماني وهن ينمن بين يدي ورقا. فوا أسفي عيونك لم تحاول على باب انتظارا كي يشقا، وما استيقظت من همسات حزني لأسمع في ديار الحزن شوقا. أنا المسجون في أفقي سرابا وجئت أريد من خديك أفقا. جميل. يعني استوقفني أداؤك. هذا يعني من أنك كان لك أكثر من صولة على المسرح ربما. بالتأكيد. أداء مسرحي جميل ورائع. هل وقفت كثيرا أمام باب الصمت؟ يعني وردت مفردة الصمت والوقوف كثيرا جدا. طيب، الوقوف أمام باب الصمت إذا ما انفتح على ماذا ينفتح؟ هل ينفتح على قول واضح؟ هل ينفتح على منتج؟ هل ينفتح على إبداع؟ هل ينفتح على شك؟ هل ينفتح على يقين؟ حقيقة الأستاذ بدر حسون فريد له ملاحظة أو نصيحة لكل فنان، يقول له: لا بد في يومك، لا بد أن تخصص من يومك أو تجتزئ من يومك نصف ساعة تجلس فيها بصمت كالآلة أمام المرآة أو وحدك أو أمام باب الصمت. تجلس وحدك. الغاية من ذلك هذه تسوي فيد أند فيدباك لمخيلتك. هذه وحدة. ثانيا تجعلك تتأمل، لأنه حقيقة أحيانا وأنا أصلي في الصلاة عندما تمر بلحظات الخشوع تدرك الكثير من الأمور التي كنت قد نسيتها، تدركها. أنا واحد من الناس. إذن نحن بحاجة إلى الصمت، إلى المراجعة. بالضبط. إلى المراجعة وتصحيح خط السير إذا كان الصمت. هناك انحراف معين. الصمت يسحبك من ضجيج الحياة. أن تجلس مع نفسك وأمام باب الصمت. على ماذا أعلنت الصمت؟ هل أعلنت الصمت على ذكرى؟ هل أعلنت الصمت على موقف لم تحب أن تكون فيه؟ فعلا كثير من الأمور عندما تساق سياق آخر أنا ألتزم الصمت. وكثير من هذه الأمور مرت بي حقيقة وأنا ألتزم الصمت. ولربما قلت في ذلك كثيرا: سر معي إن سئت سر، لكن سر كتمثال صمود، لا تحرك خنجرا في فؤاد من نسيج العنكبوت، إلى آخره. القصد من ذلك أنه أحيانا الإنسان يحتاج بشكل كبير إلى تلك اللحظات، لحظات الصمت. بحاجة إلى الصمت. نصد هذه النافذة، ننطلق إلى حرف آخر، حرف اللام. ماذا تختار من مفرد؟ اللام. ليل. الليل ليلي والحروف حروفي. إذا كان الليل ليلك، وعطفا على الجزء الثاني والحروف حروفي، هذا يعني أنك تمتط الليل بالحروف. بالتأكيد. يعني فرسك في الليل هي حروف جامحة. فعلا. فرسك في الليل هي قصيدة. أكيد. أو ربما تكتب سيناريو، أو ربما تشرع في كتابة خاطرة. ممكن هذا الوصف صحيح؟ صحيح الذي جدا. وصفته صحيح جدا، وكله مررت فيه. صحيح. كأنك في قلبي. حقيقة أستاذ ناجي، في الليل عندما ينام الجميع وأنت وحدك مستيقظ، أنا من النوع أسهر دائما. حقيقة أسهر الساعة 3:30 4. صديق لليل. صديق لليل جدا. في الليل ترى الناس نيام وأنت الجالس، تراهم وكأنهم موتى وأنت الحي. الجميل في الموضوع أنا عندما يأتيك الإلهام ليلا، أحيانا حقيقة أنا قلت في أكثر من محطة وفي أكثر من مكان وفي أكثر من لقاء عندما أستضاف كشاعر، القصيدة هي القصيدة الحقيقية، هي تلك القصيدة التي تقودك، لا أنت تقودها. عندما أنت تقود القصيدة هذا نظم وليس بشعر. أحيانا تطلب مني أنت مثلا تخبرني بأنه أريد أن تكتب قصيدة لي على موضوع معين، أقول لك أبشر، وبالتالي هنا. أنظم قصيدة هنا، أجمع القوافي وأجمع كذا وأختار البحر، ربما أكتب على البحر السريع أو على البحر الكامل أو على البحر الكذا، وأنا أكتب القصيدة.
وهذه القصيدة حقيقة أعدها أو أعتبرها نظما وليس شعرا، لكن تلك القصيدة التي تكهرب خلجات قلبك، هذه التي تأتي بدون استئذان، فعلا بدون استئذان، وأنت تمسك القلم والورقة وكأنك مكهرب، وتكتب وتكتب وتكتب، وبالتالي أنا أمر بهذه المرحلة كثيرا حقيقة، ولا تعرف عدد الأبيات التي ولا تعرف لم تنتبه إليها، وبالتالي أتمنى بعد ذلك قصيدة أكملها أقرأها مرة واحدة، أقرأها مرة واحدة أحس بزهو أنه أنا أمتطيت مثل ما قلت أنت تلك الحروف ونسجتها هذا النسيج. بالتالي الوريقات التي كتبت بها أتركها كما هي. أسمع قصيدة ولا أريد أن أسمع نظما، حتى نجسد هذا الكلام فعلا. بمثال. نسمع قصيدة، أريد أسمع قصيدة، مقطع من قصيدة وليس مقطع من نظم. ما خلتني أكمل الفكرة، بس خل أكمل لك الفكرة، بس خل أكمل لك الفكرة حتى لا أنساها. هذه القصيدة حقيقة عندما نسجتها وأنت في الليل بطريقة الخلجات، تفريغ الذات، وتكتبها وترميها على المنضدة، وبالتالي تذهب لتنام، تنام وأنت مرتاح البال، كتبت شيئا مهما، تنتظر الصباح عندما ينادوني إلى الاستيقاظ، وأنا استيقظت صباحا مباشرة أذهب إلى تلك القصيدة، أقرأها بتأني، لربما أجد بعض الزحاف، لربما أحاول أن أستبدل كلمة مكان أخرى، لأن أحيانا تقذف الكلمات، تقذف بصراحة، فبالتالي أنت حتى تكمل لا تستوقفك كلمة معينة، فتدخل أي كلمة أخرى في هذا الموضوع، فبالتالي تشعر بأنك قد تملكت أو أصبحت لك هيمنة على المفردات. صباحا جدا لا تحاول أن تستبدل هذه الكلمة مكان تلك الكلمة، وهذه الكلمة وهذا الكذا، ويصبح عندك نوع من الزحاف تتلاشاه في قضية معينة، فبالتالي تشعر بأنك أنتجت نتاجا لربما لا يستطيع حدث معك الآخر أن ينتجه. أطلقت العنان لخيالك ليلا ولذائقتك الشعرية، فأمسكت بتلابيب قصيدة فعلا. كتبتها وولدت أبياتها تباعا البيت تلو الآخر، وتركتها على المنضدة وآويت إلى الفراش، ولكن بعد أن تمزق قميص الليل استيقظت، الله كأنك في قلبي، ووجدت أن ثمة قصيدة ولكن اطلعت عليها لكنها لم تعجبك. هل حدث هذا؟ حدث كثيرا، حدث كثيرا الحقيقة. وفي قصيدة تمزق قميص الليل كتبت قصيدة أيضا في هذا الموضوع حقيقة، مزقت أشعاري ورسائلي تلك التي كتبت أنكرتها ولعنت أفكاري. هذه فصول قصائدي مزق غرقت بأحقادي بأمطاري، حسناء غيبي في لظى لهبي، وامضي فلا أسف على الغار، شوهت بالآثام أغنيتي، وعبثت في وعدي وتذكاري، وفضحت أسراري، وما ولدت إلا على شفتيك أسراري. الأشعار فضحت أسرارك؟ كثيرا جدا، تبوح بما يدور في خلجاتك، وبالتالي من يطلع على أشعار كاظم العمران يستطيع أن يتعرف على شخصيته. نتفق على هذا. صحيح. طيب، نصد هذه النافذة، ننطلق إلى حرف العين. ماذا تختار من مفردة؟ العين عراق. جميل الحديث عن العراق. يا زهو أمجاد أبي. دقيقتان بقيتا من عمر البرنامج، الحديث لك عن العراق بقصيدة أو ما تشاء، تفضل. عراق أياما نقتسم اللظى وصدورنا تغرى، فيمنحها الوسام المدفع، ودماؤنا امتزجت سواء، فلم تكن فرقا يصنفها الهوى وينوع، إلى آخره. حقيقة العراق عندما نقول العراق نحاول أنه أنا واحد من الناس حقيقة، وخاصة عندما أكون في خارج العراق ويأتي اسم العراق وكأني ولدت من جديد، أدافع عن سمعة البلد، أحافظ على سمعة البلد. هذا العراق الذي شربنا من ماء دجلة والفرات، هذا العراق الذي كبرنا وزهونا به، لا بد علينا كعراقيين أن نحافظ عليه إن شاء الله، نلملم شتاته، إن شاء الله، نحرسه،
من كل الذين يحاولون تمزيقه. ندعو للعراق حقيقة والعراقيين إن شاء الله بالزهو والازدهار. أكيد حقيقة. لربما يقول الشاعر هذه الأبيات حقيقة أحفظها ولا أعرف هي من أين حقيقة، لكني أحفظها منذ زمن بعيد. أقول يا أيها الإرهابي الحاقد وكل متربص بالعراق وشعبه الواحد، محال أبدا نركع لما تهوى وما تطمع، فقد غاب زمان أرضنا كانت لكم مرتع، نهضنا لا نهب الموت بل نحن له مصرع، فمهما طال حجب الحق لا بد وأن يرجعوا، ومهما غاب ضوء الشمس لا بد وأن يسطعوا، ومهما غاب ضوء الشمس لا بد وأن يسطعوا. كأني وإياك على خشبة مسرح، الحروف تراقصت في هذا المسرح وأولدت لنا الكثير من المعاني. شكرا جزيلا للأكاديمي والإعلامي الدكتور كاظم العمران. شكرا لك. شكرا لك أخ ناجي، لقد أفرغت ما في جعبتي حقيقة، وأنا أتمنى أن يطول البرنامج لكي أبقى أقول لك شعرا، لأنه أحتاج إلى من يفرغ هذه الحقيقة، لأنه أنا مثل ما قلت لك في البداية أصبحنا ماكنة من جراء الوظيفة والمسؤولية. اليوم نحن لابد أن نلتقي كثيرا أنا ومعك حتى في غير البرنامج، حتى أفرغك ما أمتلك من أبيات شعرية إن شاء الله. شكرا جزيلا. إن شاء الله. جميل. الشكر أيضا موصول إليكم محبتي المشاهدين، نلتقيكم إن شاء الله في سياحة حروفية مقبلة، في أمان الله.